يعطيكم العافية ومساكم الله بالخير. نحن الآن في أحد بيوت الأسر المتعففة، يعني من أخواننا من غير محدد الجنسية، وهذه الأسرة كذلك يكون فيها أيتام. البيت صراحة متهالك جدا، يحتاج إلى صبغ، يحتاج إلى تجديد كاشي، تمديدات كهربائية تحتاج إعادة من جديد، كذلك السجاد والأثاث والزل، كذلك نحتاج إلى كاشي جديد، وبعض المكيفات المتهالكة نحتاج أن نبدلها، وكذلك الكهرباء والبلاكات وحتى الفرش. يعني هم قاعدين ينامون على الأرض، نحتاج لهم فرش جديدة. نبي نبدل حالهم إلى حال بالتعاون بين النماء الخيرية وفريق غيث التطوعي، وطبعا أنتم يا أهل الخير في الأمام وفي الأول تساعدونا وتقدمون الدعم حتى نغير هذا البيت، وعسى ربي يتقبل منكم يا رب.